واش كتشيق ان مباراة الجزائر والارجنتين مازال ما بداتش والمضاربه بدات من دابا؟ مشاهد صادمه من نيويورك والشرطه كتدخل بسرعه لاحتواء الوضع. قبل ساعات من المواجهه المنتظره بين المنتخب الجزائري والمنتخب الارجنتيني في مونديال 2026 انتشرت على مواقع التواصل الاجتماعي فيديوهات كتظهر مشادات ومواجهات بين الجماهير في مدينه نيويورك الامريكيه، وبالضبط في محيط تايمزر سكوير اللي ولات وجهه الالاف مشجعين القادمين من مختلف انحاء العالم لمتابعه اجواء كاس العالم. وفق التقارير المتداوله الاجواء كانت احتفاليه في البدايه، والجماهير كتغني وكتشجع منتخباتها بالاعلام والهتافات، ولكن الامور تبدلات بسرعه بعد ما وقع التوتر بين بعض المشجعين اللي تحول الموقف الى تدافع ومشادات اثارت انتباه الماره ووسائل الاعلام الحاضره بين عين المكان. الشرطه الامريكيه تدخلت بشكل سريع من اجل السيطره على الوضع وتفريق المتجمعين قبل ما تتطور الاحداث اكثر، بينما استمرت النقاشات على مواقع التواصل حول الاسباب الحقيقيه اللي كانت وراء هذه الواقعه. هذا الحديث خلى بزاف ديال المتابعين يعبروا على استغراباتهم، خصوصا ان كاس العالم كيبقى مناسبه رياضيه عالميه الهدف منها هو جمع الشعوب والثقافات في جو من التنافس الرياضي والاحترام المتبادل. وقبل ما نكملوا، الا كنتي من متابعين اخبار المونديال وكره القدم العالميه، دير لايك للفيديو واشترك في القناه باش يوصلك كل جديد انت الاول. دابا الانظار كلها متجهه للمباراه المرتقبه بين الجزائر والارجنتين، مواجهه قويه غادي تكون محط انظار الملايين حول العالم، والجميع كيتمنى ان يبقى الصراع داخل ارضيه الملعب فقط، وان نشوفوا فرجه كرويه كتليق بحجم الحدث العالمي. وفي رايك، واش هذا الحدث مجرد تصرفات فرديه ومعزوله، ولا خاص تكون عقوبات صارمه ضد اي جماهير كتفسد اجواء كره القدم؟ خلي الراي ديالك في التعليقات وما تنساش تشارك الفيديو مع اصحابك. تهلاو.